بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الملك القدوس، سبحان الله رب العرش العظيم. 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 سبحان الملك القدوس،
سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الملك القدوس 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 سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الملك القدوس
سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الملك القدوس سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الملك القدوس سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الملك القدوس سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الملك القدوس سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الملك القدوس سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الملك القدوس سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الملك القدوس سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الملك القدوس سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الملك القدوس سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الملك القدوس سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الملك القدوس سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الملك القدوس سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الملك القدوس سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الملك القدوس سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الملك القدوس سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الملك القدوس سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الملك القدوس سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الملك القدوس سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الملك القدوس سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الملك القدوس سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الملك القدوس سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الملك القدوس سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الملك القدوس سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الملك القدوس سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الملك القدوس سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الملك القدوس سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الملك القدوس سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الملك القدوس سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الملك القدوس سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الملك القدوس
سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الملك القدوس سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الملك القدوس سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الملك القدوس سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الملك القدوس سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الملك القدوس سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الملك القدوس سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الملك القدوس سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الملك القدوس سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الملك القدوس سبحان الله رب العرش العظيم سبحان الملك القدوس سبحان الله رب العرش العظيم